واول ما الغردقه فتح الجيت علشان انا بحب اجي هنا اغطس وخلاف. فاول طول ما انا ماشي اول مره اشوف المنظر دوت الاقي الناس تقول لي ارفع الماسك على بقك. فقال لي يعني طب انا ماشي في الشارع يعني في الاوبن اير يعني طب يعني ايه الموقف؟ قلت له معلش حط الماسك على وشك. لا هو طبعا في الموقف اللي هو قريب فيه من البياع وكده، لا جوه المحل ومكان مقفول لازم يحط الماسك، انما لو ماشي في الشارع خلاص ولما يغطس خلاص برضه من غير ماسك مفيش مشكله. بالنسبه للغطس انا برضه بقول لحضرتك احنا يمكن فتحنا النهارده اول مره نفتح الديلي، ودي كانت اللي هي المراكب اللي بالايجار دي احنا بنسميها زي حضرتك لما حد بيحب يأجر مركب، دي لسه ما كان الريستريكشن بتاعتها عاليه شويه. عملنا لها النهارده نظام، فتحنا اول يمكن 10 15 وحده مراكب من المراكب الديلي دي اللي بيحب يأجرها الراكب وينزل بيها اذا كان عاوز يغطس، اذا كان عاوز يتفسح، اذا كان عاوز ينزل على الجزر يتفسح. فدي احنا فتحناها وحطينا لها برضه نفس الضوابط اللي هي بتاعت ال 50% ونفس الضوابط بتاعت وزاره الصحه ووزاره السياحه يعني. الغردقه طبعا يعني مدينه جميله والبحر الاحمر كله جميل، واكيد احنا متوقعين في سياحه كتير في الفتره القادمه يعني، لانه مكان بحر والجو فيه جاف وفي اوتيلات فاخره، فهيبقى شيء جميل بالنسبه للسياح. ان شاء الله باذن الله يا فندم، ونتمنى ان حضرتك برضو تشرفنا وباذن الله وتيجي تزورنا يعني. وبالنسبه برضو للموضوع اللي هو بتاع النهارده انا قريت الخبر بتاع ان انجلترا رافضه ان السياح يجوا. يعني حضرتك كنت عرضت يمكن حاجه من حوالي يمكن كام يوم على انهم اول ما فتحوا الشواطئ الناس جريت ونزلت في المنظر ده. متهيألي لو كان اتعمل عندي هنا في الغردقه كنت حضرتك كلمتني على طول في التليفون وقلت لي ايه اللي بيحصل عندك ده يا سلطان. فانا مستغرب الحقيقه من لا والله كنت هنبسط بقى خلاص يجوا ينوروا. سيادتك كده احنا مش عاوزين نسمي مسميات، بس ده كده انا حسيت ان احنا في شاطئ غريب يعني مش في انجلترا طبعا. المواضيع عندنا مقننه جدا، الحمد لله عندنا منضبطه جدا، منضبطه اكتر مما يعني حد يتخيله، باعتراف الناس نفسها اللي جت واللي انا اتكلمت معاهم. اجراءاتنا عاليه جدا في المطارات، اجراءاتنا عاليه جدا في الفنادق، والاستقبال انتوا بتستقبلوهم استقبال عبقري. انا شفت الفيديوهات بصراحه رقص وغنى ومزيكا، يعني الناس نازله جايه من الكورونا وبتاع، لقوا الدنيا فرح ما بيحصلش في اي مدينه في العالم الكلام ده. فاحنا بنحاول ان احنا نبقى يعني دي زي ما حضرتك قلت قبل كده وزي ما اخويا الكبير قال قبل كده الست اللي هو دي ديستنيشن. احنا بنقول ان احنا زيرو كورونا، احنا شرم مطروح. احنا ده كلام ده واقع، مش ان احنا لا بالتوفيق وهنتابع مع حضرتك ان شاء الله الايام القادمه، ويعني تتدفق السياحه لمصر مره اخرى. شكرا لك. شكرا لك. انا بشكر حضراتكم شكرا جزيلا، وغدا حلقه جديده من برنامج الحكايه، ارجوكم ابقوا معنا.